الذي قال عنه باتو انه اكثر الايام حزنا في حياتي، انه الافضل في تاريخ البرازيل. هذا كلام باتو. هذا اليوم انه اكثر الايام حزنا في حياتي، هكذا يرى باتو، وهو يرى بانه الافضل في تاريخ البرازيل. اشادة تاتي اخرى من نجم باتو، وقد اطلق عليه الظاهرة كابيلو، قال ذلك انه ظاهرة، انه لا يجارى في كرة القدم. هكذا يقولون، وهكذا الارقام تاتي، وهكذا الاشادات تاتي ايها السيدات والسادة في كل يوم للنجم الكبير. بالفعل طبعا النجم الكبير والتاريخي في كرة القدم البرازيلية رونالدو لويس نازاريو دي ليما، النجم الذي قال عنه بيليه انه لقد ولد خليفتي ويدعى رونالدو، مع ان بيليه نفسه قال في مناسبة سابقة ان المصنع الذي قدمني قد اغلق ابوابه. النجم الذي قال عنه بيكنباور يصعب عليك مراقبة رونالدو طيلة 90 دقيقة، بينما قال زيدان بكل شحمه ولحمه رونالدو لاعبي المفضل في كرة القدم، بينما قال كرويف لا يمكن مقارنة رونالدو بأحد في كرة القدم. زاغالو مدربه قال عنه يلعب كرة القدم ببهجة الأطفال، وهو الوريث الوحيد لبيليه. هكذا كلمات تقال وهي ليست ككل الكلمات. بينما يرى راؤول احاول ان اتعلم في كل يوم جديد من رونالدو. ويقول زيدان، واعود لزيدان كذلك، يقول عندما لعب معي في ريال مدريد كنت استمتع ويا لها من متعه عندما اشاهده في التدريبات وفي المباريات، كان متعه لا تجاريها متعه. بينما يرى المدرب الراحل، ولاحظ العالم هنا البرازيليين، ولاحظ النجم الذي تتوسط صورة القلوب قبل الأعلام هنا الظاهر رونالدو، يرى المدرب الكبير الراحل بوبي روبسون يرى بأن أمثاله أي أمثال رونالدو لا يوجدون في العالم، إنه مدهش بكل معنى الكلمة. يرى فازانو عن رونالدو بأنه لاعب بمحرك فيراري، بينما قال احدهم يوما من الايام اللعب ضد رونالدو اشبه باشغال شاقة مؤبدة، في تشبيه معبر جدا، لان المدافعين يرون بان تتواجد امام لاعب مثل رونالدو فهذا يعني بانك كانه قد حكم عليك بالاشغال الشاقة المؤبدة. وهو الذي قال في يوم اعتزاله معنا في الصورة لم اعد قادرا على ماذا يا رونالدو، لقد حان الوقت لقول كلمة وداعا. وأضاف جسدي يؤلمني، ذهني يريد مواصلة اللعب، لكن جسدي يقول لي لن يعد بإمكانك فعل ذلك. بينما يرى رونالدينيو أنه مثله الأعلى ولا مثيل له في كرة القدم، واللاعب الذي سجل وحطم رقم جيرد مولر، واللاعب الذي جلب للبرازيل كأس العالم في عام 2002، واللاعب الذي بعد ذلك لعب للكبيرين الريال وبرشلونة، ولعب للكبيرين في ميلان والانتر. وكاكا يقول اشعر بالفخر لانني لعبت بجواره، وهو الذي رسم البسمة على وجوهنا في